السلام عليكم المشاهدين، نبغيكم على خير وبخير. اليوم بغيت نوريكم هاد الجريدة فيها القنارية. اللي طاحت هاد الشتا تبارك الله، الربيع غزال. هذه قريبة للسكنة ديالي. قنارية تبارك الله خضراء زوينة. هذه صغيرة حيدوها وقيلة وعاد طالعة ولا جديدة الله اعلم. وهذه خلاص واجدة، هذيك واجدة وهذه علين توجد. هي خضراء تبارك الله، زوين المنظر حدانا، كتزيان الخرجة والشوفة واخا غير من السرجم كتزيان الشوفة في هذا الوقت. خضورة تبارك الله غزالة. هنا القنارية صغيرة، الطريق قنارية صغيرة. هذا الفول، هاد القنارية فيها المن، خاصها الدواء. شوف كم مسكينة كاملة، خاصها الدواء باش كتولي زوينة. دواء ديال المن. قنارية تبارك الله موجودة في البلاصة. قنارية فين ما درتي كاينة. عشق في النبي غزالة. هذا فول صغير وهذا فول. يسخر فيه وربي يكمل عليه ويجعل الصحة والسلامة للجميع. دورة زوينة. وهذه الإقامة النعناع. وهذا الفول الله يسخر، عاد خارج زوين الله يسخر فيه. هذا فول. هذه قامة.
طبيعة زوينة. هنا تبارك الله هنا قريبا لنا الخضرة طرية، ناخدو كلشي جديد. كنشوفو مول الجردة كيحيد كنجيو ناخدو من عندو. الفول كنشرملوه ونفور بالقشرة ديالو، وملي كتقصح له الحبه ديالو كناخدوه نحيدوه في الفريغو. ملوخيه، الشيفرون، البربه، تبارك الله، الخس، القامه، قناريه. الحمد لله على كل شيء، واللافت وكل شيء. هي عاوتاني قناريه وحده اخرى طريه. بقيه صغيره هذه الإقامة. أنا نمشي نصور لكم اللفت. المهم طلقت رجلي في هاد الجريدة، علاش ما نشاركهاش معكم. هذا هو هذا اللفت. راني في العلو، داكشي علاش كنت صورت لكم اللفت. المهم راه كيبان هذا اللفت تبارك الله زوين، الله يسخر المواليه. طبيعه ما كاينش احسن منها، زوينه. وعندنا البيكوش ملي كتكون الشتا ولا كيكون البروده في الصباح، كتلقاي البيكوش تبارك الله غزال، كتلقطيه وكل بعدا غير الحاجه نقيه، وكيسقيو هاد الجرده بالماء نقي البيار تبارك الله فنين.